زي ما في روتين يومي عشان نحافظ على بشرتنا، في كمان روتين اسبوعي بسيط ممكن تستخدميه في بيتك عشان تحصلي على بشرة صحية. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم اريج قاسم، فيشل اند سكين كير ثيرابيست. قبل كده اتكلمت معاكم عن الروتين اليومي. زي ما الروتين اليومي مهم جدا، في كمان روتين اسبوعي. بالنسبه لي الروتين الاسبوعي مهم جدا جدا، لان هو بيعمل كل حاجة حصلت في بشرتك خلال اسبوع. بينظف بشرتك، بيعمل لها تقشير، بيخليه شكلها صحي ونضر اكتر. ليه الروتين الاسبوعي مهم كمان؟ عشان احنا بنقدر نجدد كل اللي حصل في بشرتنا، بنعمل تقشير لكل الديد سكين، بنستخدم ماسك على حسب نوع بشرتنا وعلى حسب المشكلة اللي بدأنا نحس انها بدأت تظهر. مش هنستنى شهر او شهرين لحد ما المشكلة تبان ويكون شكلها واضح. بالعكس، احنا كل اسبوع بنحاول نكتشف ايه اللي حصل في بشرتنا ونعالجه من خلال الروتين الاسبوعي. اول حاجه خطوه التقشير، عندنا تقشير فيزيائي او كيميائي. الكيميائي مش بفضله قوي، خصوصا لو انت مبتدئه مش عارفه ممكن تستخدمي ايه وامتى ومش عارفه ايه المناسب ليكي. فنبتدي بالتقشير الفيزيائي. بنحتاج ان احنا نستخدم زي سكراب يكون خفيف وحبيباته لطيفه لبشرتك عشان تعملي تقشير لكل الديد سكين. ده اول خطوه بالنسبه لي، وهي خطوه التقشير. دلوقتي انا خدت جزء من السكراب اللي قلت لكم عليه، وبدات ان انا اعمله في حركات دائريه على كامل بشرتي. طيب عايزه اقول لكم على حاجه هتحسوها وانتوا بتستخدموا السكراب، ودي اهم حاجه انا عايزاكم تعلموها النهارده. لازم يا جماعه يكون السكراب الحبيبات بتاعته مش خشنه خالص، وكمان تكون بتعمل تقشير بلطف على بشرتنا. اوعوا تستخدموا حاجات فيها حبيبات زي السكر، زي القهوه، زي الملح. كل الحبيبات الخشنه دي بتعمل جروح كبيره جدا جدا في بشرتنا. على المدى البعيد بتخلي بشرتك تعجز اسرع، بيحصل فيها خطوط رفيعه بتعجز اسرع. طول ما السكراب الحبيبات فيه ناعمه جدا زي ما انتم شايفين. انا عايزه اوريكم ان قد ايه حبيباته ناعمه جدا جدا وطريه خالص على الوش. بقدر ان انا اعمل لها سكراب وفي نفس الوقت ما بيحصلش اي جروح في بشرتي. ببدا ان انا اعمل حركات دائريه على كامل بشرتي، ما عدا حوالين العين لان هي سنسيتيف اريا، وكمان حوالين الشفايف. بعمل فين؟ بعمل على خدودي، بعمل على النوز كده، كمان خدي التاني، ممكن على دقني، كمان في منطقه الفور هيد. اوعوا تستخدموا على زي ما قلت لكم حوالين العين وحوالين الشفايف. بعد ما ببدا ان انا اعمل سكراب، بصوا زي ما انتم شايفين تقريبا كل الحبوب والحبيبات اللي موجوده في السكراب دابت من كتر ما هي طريه ومش سايبه اي جروح، مش سايبه اي احمرار، مش سايبه اي التهاب على بشرتي. ببدا ان انا اغسلها بالميه، وبعد كده هستخدم الخطوه الجايه. تاني خطوه بقى وهي خطوه الكلاي ماسك. الخطوه دي مهمه جدا جدا لو كانت بشرتك دهنيه او مختلطه. لو بشرتك دهنيه او مختلطه ما ينفعش تستغني عن الماسك ده، لازم تستخدميه مره واحده في الاسبوع، وهو الكلاي ماسك، يعني ماسك الطمي او الطين. ليه بحب الكلاي ماسك للاويلي والكومباكت سكين؟ لانه ببساطه بيمتص كل السيبم الزياده، مش بتحسي ان بشرتك فيها دهون كتير، بينظف البشره كويس جدا جدا. مجرد ما بتغسلي بشرتك من الماسك بتحسي ان كل المسام اللي في بشرتك نظيفه جدا، وشكل وشك احسن بكتير. الدهون زي ما قلت لكم اقل بكتير. ليه؟ لان الطمي بيشتغل ازاي؟ الطمي يا جماعه بيشتغل ان هو بيمتص كل الدهون الزياده اللي بتكون في بشرتك. دلوقتي بنقطتين ميه بس وشويه من الكلاي ماسك بدات ان انا اعمل ميكس زي اللي انتوا شايفينه دلوقتي. بدات كمان ان انا افرده على كل بشرتي برضو ما عدا حوالين العين وحوالين الشفايف. ليه؟ لان المكانين دول حساسين جدا، وكمان دول منطقه جافه. انا مش عايزه ان هم يجفوا اكتر او يحصل فيهم اي التهاب. ببدا ان انا افرد على كامل بشرتي طبقه رقيقه خالص، على خدودي، كمان على النوز والدقن والفور هيد زي ما انتم شايفين. بعد ما فردت كل الماسك على كل بشرتي ما عدا حوالين العين وحوالين الشفايف، اسيبه 5 دقايق بس مره واحده في الاسبوع للبشره الدهنيه والمختلطه. بعد كده هغسله بميه عادي جدا واكمل باقي الروتين.
لسه في خطوة الماسكات، بس دلوقتي هكلمكم عن الماسك شيت. الماسك شيت كل البشرات ممكن تستخدمه. ممكن البشرة الدهنية والمختلطة تستخدمه بعد الكلاي ماسك اللي هي الخطوة اللي فاتت، وممكن البشرة الجافة والعادية تستخدمه بس طبعا من غير كلاي ماسك. طيب بنعمل ايه؟ زي ما قلت لكم في الاول، بنقشر بشرتنا عادي جدا بالاكسفوليشن اللي معانا. بعد كده لو بشرتنا دهنية او مختلطة هنستخدم الكلاي ماسك، ممكن نكتفي بكده، وممكن بعدها نستخدم الماسك شيت عشان نرطب بشرتنا زياده، نخلي بشرتنا شكلها نضر زياده. لكن لو بشرتك عاديه او جافه، مجرد ما تستخدمي الاكسفوليشن بعدها على طول بتيجي مرحله الماسك شيت. ليه؟ الماسك شيت يا جماعه غني بمرطبات كتيره جدا، هيالورونيك اسيد ومرطبات كتيره جدا، وسيرمز بتبقى مفيده جدا للبشره الجافه والعاديه. عايزه اوريكم دلوقتي هنستخدمه ازاي. دلوقتي هنستخدم الماسك شيت زي ما انتم شايفين. الماسك شيت يا جماعه مليان مواد مرطبه زي ما انتم شايفين، بيزحلق من على وشي. طيب بسيبه قد ايه؟ بسيبه ربع ساعه بس على بشرتي زي ما انتم شايفين، وبعد كده بعدها بتبقى بشرتي مترطبه جدا جدا. بعد الربع ساعه ببدا ان انا اشيل الماسك شيت، خلاص مش بستخدمه تاني. في ناس بتحب انها تسيب كل الشيت ده في الكيس بتاع الماسك شيت وتبدا انها تستخدمه تاني. انا مش بحب كده خالص. انا بحب ان انا اتخلص من الشيت بعد اول مره عشان ما يحصلش انفكشن او اسبب لبشرتي اي بكتيريا. وبيبتدي ان بيكون في هنا سيرم تاني ممكن ان انا استخدمه مره او مرتين او 3 من غير الشيت ده خالص. ببدا ان انا اشيل الشيت زي ما وريتكم كده. بعد كده ابدا ان انا اعمل زي مساج خفيف لكل السيرمز عشان بشرتي تستفاد منه. وبعد كده بتيجي فقره المرطب. نيجي بقى لاخر خطوه وهي خطوه المرطب. المرطب لازم انهي بيه الروتين الاسبوعي بتاع بشرتي عشان احافظ على كل الترطيب. زي ما انا من شويه استخدمت ماسك شيت كان مليان مواد مرطبه على هيئه سيرمز، هحتاج ان انا اعمل ابلكيشن من المرطب على بشرتي عشان احافظ على كل الترطيب داخل بشرتي. دلوقتي هبدا ان انا اخد كميه من المرطب اللي يكون مناسب لنوع بشرتي. زي ما قلت لكم قبل كده، على حسب نوع بشرتنا بختار المرطب. لو مش عارفين تقدروا ان انتوا ترجعوا لحلقه البشره الدهنيه كمان البشره العاديه عشان تعرفوا ازاي تستخدموا المرطب المناسب لنوع بشرتكم. ببدا ان انا اعمل دلوقتي ابلكيشن للمرطب على كامل بشرتي بطريقه بسيطه قوي، بطريقه مساج خفيف وكمان طبطبه عشان احافظ على كل الترطيب داخل بشرتي بعد خطوة الماسك شيت. ما ننساش طبعا خطوتين مهمين جدا، وهي ترطيب الشفايف وكمان ترطيب الايدين. في نهاية الفيديو اتمنى تكونوا عرفتوا ازاي تعملوا روتين مناسب لنوع بشرتكم، يكون روتين اسبوعي يغير جدا من حالة بشرتكم، يخليها صحية ونضرة اكتر وكمان مستعدة للاسبوع الجاي. هستنى كل اسئلتكم واستفساراتكم في الكومنتس.